أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. بمفازة من العذاب. ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
الألباب واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. अभी पूरी आयत एक सांस में पढ़ेंगे ना? हाँ, चलिए पढ़ के देखें. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا عذاب النار. ये आपका आखिरी आयत है ना? हाँ, तो इसको आपने ऐसा पढ़ना है कि पता चले सामने वालों को, सुनने वालों को कि ये अभी इसने ख़त्म करना है. ठीक है, इस तरह. سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا عذاب النار. فقنا عذاب النار فقنا عذاب النار. نار نار عذاب النار عذاب النار. صدق الله العظيم صدق